साथियों, आज की ख़बरों की शुरुआत कारी मोहम्मद उस्मान क़तरी की तिलावत कलाम पाक से किया जा रहा है, जो कतर के रहने वाले हैं और जो जामिया फ़लाह दरैन अल इस्लामिया बिलासपुर मुज़फ़्फ़रनगर के मुतअल्लिम हैं। आप भी हमारे नंबर 96279714 पर अपनी तिलावत भेजकर इस कार खैर में हिस्सा ले सकते हैं। ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا صدق الله العظيم.